جماعة ال bulletin نهار الخميس، تبع معايا. كاع على بالنا وعلى بالي بلي على بالكم بلي نهار الخميس كاين ال bulletin اللي هما نتائج تاع الفصل الاول، وفي هذا النهار كاين اللي حيحوزوا في دارهم، كاين اللي هو حيهرب من الدار. ايا اولوف خمم فيكم وجيت ندير لكم واحد l'affaire حتعجبكم كاع. ايوا هنا لحقنا المسقي، هذه هي l'affaire l'équipe، لازم نتفاهموا كامل ونلموا دراهم ونكرو دار، وهذوك دراهم باينة بلي حيتخباو عندي، والسعر ماشي كاع غالي l'équipe، 500 الف اللي ماشي مابونيني واللي دار لي abonné باطل من عندي وين تلقاها. ايا مور ما تفاهمنا وكرينا الدار ومديتو لي الدراهم وكليتهم، هيا كرينا هذيك الدار واللي حوزوه دارهم جاليها، واللي هو هرب من دارهم على جال ال bulletin جاليها، وانا مريح تما حتى واحد السمانه ولا حتى داركم ينساو باللي انت ما جبتش معدل مليح. هيا منها راك سلكت من التعراش وبالك تكون سلكت من الضرب تانيت، ومنها راك جوزت فيها vacances شابه. المهم دوكا جيت نفكركم l'équipe اللي ما بقاش بزاف على ال bulletin، ما على باليش انت الوقت اللي شفت فيه هذا الفيديو، capable يكون بقاو يومين، capable يكون بقى نهار، capable تكون بقات ساعة، والاماكن محدودة. اللي مهتم يبعث لي privé ولا يكومونتي تحت في هذا الفيديو باللي راني مهتم. بلا سارعوا في حجز الاماكن، واللي ماهوش داير abonné دير abonné باش يجي معنا باطل بلا ما يخلص 500 الف. هيا هذا ما كان وتهلاو. abonné لازم ديرها، تجي ولا ما تجيش دبر راسك، رانا قريب 30 الف. ما لا تهلاو فينا l'équipe ولحقونا، وبعث الفيديو لصاحبك اللي على بالك بلي ماهوش حيخدم، قول هو تاني تيجي معانا. اتهلا.